مبارك عليك الشهر. علينا وعليك، تبارك ان شاء الله. حابين نختبر شي ثقافتك في السيارات. برايك يا اخوك، اي سيارة تصرف بنزين اكثر؟ والله الفورد. ايش معنى الفورد يعني؟ فورد 8 سلندر. برايك يا اخوك، شنو اكثر سيارة تصرف بنزين؟ تصرف بنزين ال G-Class. ايش معنى ال G-Class؟ يعني وايد مو اقتصادية. اكثر سيارة؟ تتوقع اي واحدة فيهم؟ اعتقد الفورد. اكيد الفورد. أكيد. ايش معنى الفورد ليش؟ الوانيت 8 سلندر اكثرهم. برايك اي سيارة تصرف بنزين اكثر؟ أي سيارة؟ هذه. زين، شنو اسمها هذه؟ نيسان باترول. ايش معنى نيسان باترول؟ بالوعة. ولا سويتها بالوعه مرة واحدة؟ يمكن الفورد تصرف هذا يمكن. برايك يا اخوك، اي سيارة تصرف بنزين اكثر؟ الموجودة قدامك بالصورة. رابتر. والله. اعتقد الرابتر. والله جبتها يب، ما شاء الله عليك. اعتقد الفورد. يعطيك العافية. الله يعافيك. برايك اي سيارة تصرف بنزين اكثر؟ الوانيت. ايش معنى الوانيت؟ لأن أكبر واحد فيهم. اغلبيتها الفورد. والله جبتها يب، ما شاء الله عليك. الله يعطيك العافية. زين، شنو السيارة اللي تحب تستخدمها يعني كيوميا يعني؟ كيوميا رولز رويس. الله عليك.